كان اكو طفل بالكاظمية بال2004. هذا عمره تقريبا 11 سنة، هيك 12 سنة. كان يقود مجموعة من الأطفال يبوقون بالإمام، عصابة هو مسيطر عليهم، يوقف فوقها هو ويعطي إيعازات لهذول الأطفال. يبوقون من الزوار وعندهم مصطلحات وهاي. فظليت هذا الطفل اتردد عليه الى ان جبته للطريق، جبته للدار. فجبته فد يوم، فنسولف انا وياه، قلت له: اكبر بوقه بقتها، مره بقت بيوم واحد 5 مليون، شلون صرفتي؟ قال: والله استاذ، صرفت يمكن ب5 ايام، هذا باسبوع صارف اقلها. قلت: شلون؟ قال: استاذ، يومي اجمع الولد كلهم واروح للمطعم. قلت له: تشير روبن هود؟ لو بالمطعم يطردنا. قال له: هاي فلوس. جسر جدا، فحتى يخاف منا بالمطعم. يقول: هاي فلوس، تص لهم دجاج، جيبوا لهم كباب، جيبوا لهم. يقول ويترس الصين، يقول كل الناس صافنه عليه، شنو هذا؟ ويفتر عليهم، ما يقعد وياهم شلون المعزبين. يفتر مثل بالاشاره، شوف له طفله او طفل يبيع نسته، ياخذ منه نسته، يعطيه 100,000. شغلته فيتر، اسبوعيته 16,000. جمع مبلغ، ساعدناه، اجر بيت، طلع خواته من دار الايتام، جاب عمته، اثث بيت، كمله، قعد بالبيت، كبر، تزوج بالبيت، هسه عنده اطفال. اليوم تصدق ولا تصدق، يعني البوفيه توفرت بشارع باب بغداد. يعني لا بوبو بخيل ما يصلي على النبي. يعني البوفيه توفرت في 10 انواع، وكل نوع مختلف، وعصاير طبيعيه وشاي مجاني، كله ضمن البوفيه. ومتوفره عندنا قعدات خاصه عوائل وشباب. شنو اليوم كلكم تصيرون على السعر؟ السعر ب 10,000.